سامي كتير. كلمني عن نفسك، عن أحوالك. هقول لك عن أحوالي بعد اللي شفتي بعينك. ادي حياتي وادي حالي، هخبي ايه تاني عليك. وازاي تعيش بالشكل ده؟ ما اقدرش اعيش الا كده. فاكر لما شفنا بعض في أول مرة؟ أيوة فاكر. لا مش فاكر شيء بالمرة. كان حلم جميل. وديدي لسه عايش فيه، عايش فيه، عايش فيه. الحلم جميل نسيت وانت كمان نسي، وانت كمان نسي. انسى لوحدك اما انا عمري ما انسى اللي مضى. عندي سؤال. اتفضلي. تسمح تجاوبني؟ أوي. تقدر تقرالي اللي في قلبي وتقولي عليه؟ مكتوب فيه واحد بيحبك وانت تحبيه. والشخص ده موجود هنا؟ بالطبع لا. انت كذاب، دايما تنرفزني كده. يمكن يكون واقف على الباب. ده شايفني وانا شايفاه، وفهمني وانا فاهمه. من غير ما تقول عذرك انا شفته، قلبك محتار بين صاحبك وخطيبته. لكن يا محسن انا خايفه تكون بسببي متألم. بالعكس، انا اشكرك على الالم ده. انت فاكره الجلاس اللي كان فيها؟ مش كانت بارده؟ حياتي كانت كده. وفاكره لما دابت من حراره شفايفك؟ حياتي من ساعتها بقت كده. انا مندهش ازاي كنت عايش من غير ما اعرف حراره الالم. ولقيتني عايش بين قلبين تعاود، ومن قبل الاتنين قمر ديت شفرق بين املين، واكون سبب في عذاب حبيبي. عايش بين قلبين تعاودوا من قبل الاتنين قمر ديت شفرق بين املين، واكون سبب في عذاب حبيبي. ضحيت بغرامي ونصيبي واخترت آلامي وتعذيبي، وآلامي هي اللي حتفضل من حبي بعد الحرمان، واللي مسهرش ولا تألم عمره ما يتسمى.
انسى. الوداع يا فيفي، الوداع.